الكفء. المهم ندخلوا في الموضوع. انا كنت في الاستديو صراحة وجاوني كما توصلت البارح باوديوات اثناء الاستديو. الان اثناء الاستديو كيوصلني اوديوات ديال السي بالعودي اللي زعما ولفنا انه يكون حتى هو الا كان كيقول لي انا ما استقصيتش المعلومات، خصو حتى هو يكمل الاستوديو ويعرف الكرونولوجيا ديال الاستديوهات. زعما السي بالعودي بغيتي تضرب ليا كلشي، هاد la carrière كلها بغيت تضربها ليا ودير فيها خائن الوطن ودير فيها كلشي، هاد اللعيبة ديالك انت. زعما شنو هو؟ زعما انا دافعت على هادي، دافعت على ما دافعت على اسفي. شنو هاد الهضرة اللي كتقول صاحبي؟ شنو هاد الهضرة هادي؟ راه هضره لا يقبل على العقل يا صاحبي. الناس اللي كاع اللي تفرجوا في ما قالوش هاد الهضره. سي عزيز، وقيلا ما سمعتيش مزيان. لا، اسمح لي، اسمح لي بعدا ما. تفضل، تفضل، انا سمعت، تفضل. نعم، يلا، اش بغيت؟ اش كتقول؟ اش كتقول؟ ما سقسيت. واش انا، انت عارف، انت كتدخل live، ملي كتكون live كيجيوك les images. واش كيجيوك les images، واش كتهضر فقط على les images ولا كتهضر على شي حاجة انت ما حاضرش ليها وما شفتيهاش وباقي ما شفتي حتى شي حاجه؟ اذا كاينه كرونولوجيا كتبعها ومن بعد كتغير الاسلوب، من بعد كتغير الهضره، فهمتي؟ على بحال دابا السي محمد ولا حنا les entraîneurs، كتدخل كدير فرقه وكت préparer، ملي كتدخل كتشوف فرقه اخرى كيفاش لعبه، عاد كتبقى ت adapter معاها. هي هذه. دابا انا دخلت كنت adapter مع الاستوديو، دخلت بانوا لي هذوك، دخلوا قلنا محسوبين. من بعد راه قيل لي، واش سمعتي؟ قلت بان قيل لي بان دخل اتحاد الجمهور ديال اتحاد العاصمة هو الاول ولا لا؟ سمعتيها في الاستوديو ولا ما سمعتيهاش؟ لا، ما سمعتهاش. سمعتيها ولا لا؟ لا، ما سمعت. سمعتيها ولا ما سمعتيهاش؟ سمعتيها السي بالعودي ولا لا؟ انا كنهضر معاك كأخ، والله العظيم راك عزيز عليا، ولكن تفاجات بهذه الهضرة ديالك، لان الجمهور كله مصيفط لينا كيشكرني على الهضرة اللي تكلمت فيها الامس، وانت الوحيد اللي كتكلم. واش بغيتي دير فيها بطل ولا بغيتي دير فيها تلعب على الناس ولا؟ نعم، اشنو هو؟ كتسمعني؟ انا كنسمعك. حنا ملي تكلمنا هنا، انا تكلمت على التحليل اللي كان عندك يوم المباراه، ما تكلمناش على من بعد من ساليتي المباراة او الاستوديو. تكلمت قلت بانه السي عزيز لو انه غير فكر يعني حلل بالمنطق ديالو. نعاود الكلام اللي قلت، لان هذاك الشيء اللي كنقولوا انا مقتنع به. حيت سهل السي بالعودي، حيت سهل. غنكمل السي عزيز. سي عزيز، سي عزيز، سي عزيز، باش ما يقولش. سي عزيز، سي عزيز، باش نوصلوا الصورة مزيان. تكلمتي، غيتكلم السي بالعودي وانت عقب، تفضل. لا، ما كاين مشكل، ما كاين مشكل، ما كاين مشكل، حيت انا كيعجبني الهضرة ديالو وكل شيء، ولكن هذه المرة تفاجات بهذا الكلام. معليش معليش، راه انت وياه واحد جوج الناس، الله يعمرها دار باش. لا، شوف شوف، انا ما كنتيش عزيز عليا كلكم في الاستوديو، هذوك الناس كلهم كنحترمهم كل شيء، من السي محمد، من السي حميد، راه علاقتي بها قديمة وكيعرف. ما تضربش ليا، شوف، ما تضربش لي. انا حاجة وحيده عندي. حنا راه كنفتخروا بك. الوطنية ديالي، ما تضربش ليا في الوطنية ديالي. اهم حاجه، اهم عليا من كل شيء، اهم حاجة من كل شيء، شيء انا نموت فيها، بقى فيه عرق وخط احمر، وانت عارف هذاك الشيء، داير لهم هنا خط احمر ما كاينش. سي عزيز. سمعتيني ولا لا؟ هذه اول حاجه. تقدر ت critiquer مدرب، تقدر ت critiquer هذا، تقدر ت critiquer هذا، وما عمرني critiquer ك في حياتك الشخصية ولا شي حاجه، ولكن كرونولوجيا ديال التحليل، la chronologie ديال التحليل، كيفاش بدا الاستوديو وكيفاش بداو les images كيدخلوا، هادو داخلين ال terrain وهادو داخلين ال terrain. اش كتقول انت؟ كتحلل l'image اللي كتجي قدامك السي بالعودي. بحال دابا انت دابا جالس في الاستوديو وكتجيك l'image ديال واحد ال terrain، انت ما جالسش في ذاك ال terrain باش تعرف شنو هو كيطرا في الجوانب ديالو، حتى كيجيوك les images من بعد. وملي كيجيوك les images من بعد كتبدا تغير الهضرة ديالك والنطاق والنسق ديال الهضرة ديالك. وكل راه سمعتي من بعد قلت قيل لي عزيز. اتحاد العاصمة دخل. عزيز.